مدوينا حجنا يزلنا أو تصقم بوتها زركو أو تصقم خاوتات تعرفوا عسكريين سواءاتنا نابستمع أخله وحس بوتانا يمسجار مدوي مالتي أنت لسفحت جنبارات في اللتيو إذا ساتفنا يا حيل السوي في اللتيو إذا سوعنا يو بزحي في اللتيو سلجي أبوزح خاوتات عسكريين سماعتاتنا وحسوا زي كنا بوتايم زركو نو حجة بستقالع نداسب فقدو جزاوتي داسب أو تحرس مريت أو تقع وسن من جدي بزخنا أو وحس زي كنا بوتات زركو مهانم يفلتي إزي كم كومشنون نحدا ورحز أكل حدا وجل صناعة وافيرنا دهسيسنا يلنا أو كما يزول هنا تاتي زركونا يسمعتات ناس كرين يلنا كاوزي توجيسنا دمات زخف أزبهال بوزحون زركولو تفلي فصامس تفلي سرحيتون استفصمون لهم كاويتات بزح أحدتاتون استنقص لخاويتات تسقمون خفي إلو زرئ لهم كاويتات فلينا الآن كللاو ملكعت حيزنا توم عسكريين سماعتاتنا نزخفلنا مسوات بزمتنا أجواب كافت حزلو بوتا العلنا ناو حس بوتا ناي مسجار مدب حيزنا لنا زي سفيح من قص أصح أما حاوزين على 14 نجو إزكايد مقالة دماء على 15 نجو ساعة حدا لكع ساعة حدا عمل على مزلو تجراوي مسناي تجراي ناي ساعة صارت ما ساسال زوهنا عبد زنبر تجراوي كله أو زنورو نيرو أو قص أسي نور أو دك أسي نور من قدي نور بزي قدس كاو كاف زولو تلعيلو ناي حدا دقيقة زخر سماعات زكايد الكوني مالتي على 15 نجو سلازت ناي زخر سوقاتنا ون تناي عم باغون مقمات استمع خلم الأخت زحلفلو خوني مالتي كاليت ناي نزناي زخر سماعاتنا بدمكة المخبار تتحزم مدب زناي حتى المرسن وددري كامل لا تجراي توصع صوت تساتفتي كاو شدشت زواتات تجراي كافتن بيت مرتزلون مالت حزي أو جبوت ناي ممهر مستمهر زركاويا ناي 10 حدك في الأبيات تمرتي تساتفت زلوه أو كتما حوزين حتى المرسن وددري له ما أخلو ناي سواءاتنا ناي تقادلنا تاريخ بزقباء نمسققار نفتولو بزقباء نمسققار نمزخار زاكل حتى المرسن وددري كاوزي بتوسخ قنت ناي هفت متأخر ما دوهون لنا مالتي سدرا سواءاتنا جنزواون نواتاون دقف نمقبار زعلمه ببخاويو زفرس جزا نتصقنولو محرس ناي محرس نطفتات نحجزولو أو كالوت قداياتون أفتو قولن سدرا سواءاتنا زلنا مخانا كم هزبي بتقبار نريقلو سفيح من قصاص قبري تصريح تقبر مالتي